الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قلتي أمجشنا بري الباب التاسع، يعني درجه حب نهي في صلاة أهل الأعذار. دربولي نفيجا خطان عذرايا أهل الأعذار. قلت أهل الأعذار كنا، قلت هم المرضى، يعني نساخا، والمسافرون أو تشنا سفرة، والخائفون أو نبت ترسل سروانا هاي، الذين لا يتمكنون من أداء الصلاة أو تكو شيانة أداء كرنا نفجينا بنجبال ترسي على الصفة التي يؤديها غير المعذور، يعني تشين بكن بس نشين وصل بكن وكي إيكي حر أن يترسل سر نهي. فقد خفف الشارع عنهم بش الشريعتهم السروانة يسبكل، فيصلون حسب استطاعتهم. أبد وصا بخضانة عذرانا الديف شيانا خواد نفيجيكا. قال الله تعالى خد يقول: وما جعل عليكم في الدين من حرج، يعني چه حرج ومشقة الزحمة بهوا ندانا سر هوا الديني ده. وقال تعالى قلت: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، يعني خد چه نفسانا خازیدن او دنبیدن یا تشیانه دوی دانبن. هندی تشیانه دوی دانبن درست، اما زیده طاقت آوه خود جنا خازیدن. و قال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم، يعني تقوى خود بکن هندی هندشین دیف شیانت خواه خودی نبشته و تقوى خود بکن تشتكي لك و شیانت دوی تشتی نبن. فكلما وجدت المشقة وجد التيسير، هندي زحمتي هبت تشوری دا مشقت بالگرانی صانعی گرنجی ده هبیتن. هنگی ده صانعی گرنجی اده ات هم بجين وجود ده. بودي ألف كيفية صلاة المريض، مروف نساخ ده شاونه بجيك. بود والمريض مريض كيا هو الذي اعتلت صحة بدنه أو سخلمية لشيوة تكشوي، سواء كان ذلك كليا أو جزئيا. بجد چه سخلمية هندكش لشيوة تكشو بيدن جزئي بيت أو كليا آن لشيوة همي ولهذا بسخلمية خاش دست دابيدن. بجن أبي هصا مريض نسخ. ويلزم المريض أن يصلي المكتوبة قائما على أي صفة كان. بدفيل سر مروف نساخ نفيجا فرس المكتوبة فرس اشبير بكتن شبير بكتن بهر شوازك هبتن، ولو على هيئة الراكع لمن بظهره مرض لا يستطيع أن يمد ظهره. ما قلت هر شوازك هبت بشبير بكتن. بونو منكسك بشتو ايش هده هاي بشتو هر يا خاله، يعني تو دبير ركوعي هندي بشتو يا خاله أبي صادرين دخل نقدش بير بكتم بلا سر شواس الركوع جيبتن اشتو يا خالة بس دش بير بكتم. أو مستندا إلى جدار، يعني جناشت برسای خراجرد إلا بطالة خبدة ديوارك ددته. أو عمود أنش ددته ستينك ها دنجكي بودي. أو على عصا أنش دي قبال دته برخو دست خاد دان دسر دا بس شيتن بير ببيتن اشبير بكتن. لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا أمرتكم بأمر، اشبال كنا في عنبري عليه الصلاة والسلام قلت أجل من أمرك الهواكر فأتوا منه ما استطعتم، يعني في أمره هني بكن جبكن هندهن الشين. فإن لم يستطع بجا أجل نشي اشبير بكت أمر بشين بوش هندهن الشين زحكي بقى فيهم إذا بدموني شوازي وركوعة اشتوية تيشيتن شو اشبير بدنا هم بقول ما استطعتم من دين شيء أبا هندت شيء دنش بير ببيت أيكي هاي دم لول ديوار ببيتن وصل شيء دنش بير ببيت، يعني دي أمرش بير ببينه جيبا جيكت بس ديف شيان أخا عندي شيان هبل. بود أجر نشياش بير ببيت نشيان چيا قاعدة ضابط نشيان أبيا أجر ميني دش بير با دي خشوع أو ديك شيتن. يعني بونو منام أبي كسي يعني بيت خدا آريشاه
اگر ماش بر و 2 دقیقه 3 دقیقه به 2 دواستا ایشن آگه جینا بین نویجا خاکات کرد چت کرد چنا گردن از را خردش سر ایشه اوه خشوع تیک چو یعنی اوه نما که از را سر نویجه برانبر خوده مادام خشوع تیک چو اوه نشید فقاعدة دشاو كذا رينشتي فإن لم يستطع أجر نشي رينشتي بكذا فعلى جنبه يعني السر طانشت أخوان لقوله صلى الله عليه وسلم لعمران بن حسين بل كنا بيغنبري عليه الصلاة والسلام وقت قلت عمران كري حسيني كوبا وسير لبو وتصلي قائما يعني تنبيجش بيربا بك أو صلاباتش بيربا بك فإن لم تستطع أن تنشيش نيكو فقاعدا رينشتي بك فإن لم تستطع فعلى جنب أجر تنشي سل طانشتك بك فإن عجز عن ذلك كله أجر تشفون الأشياء ناش بيربا نارينشتي نرسل طانشتي قلت صلى على حسب حاله كهم ويتشو يدو أساكت بس درش كري دو أساكت دو درش كري دو أساكت لقوله تعالى جبال قلنا خده فاتقوا الله ما استطعتم تقوى خده بكان هندين الشين يعني دي في الشيء خده تقوى خده كي ولا تسقط الصلاة عن المريض شجرة نفيش السر مروفي نساخنا رابطة أم بيجن مادامي نساخ بلا نكدنا ما دام عقله ثابتا عندي عقله والجهة ثابتا ششد السر دي حركة حتى لو صلاها بالإيماء بود حتى اگر اشارت و آموزش دانشی نوشت كده دي حركة اشارات بتنه سر خب بشكل لواندير على اساس ركوع بشكل لواندير سجود و اذكار سجود بودنا ديكت لقدرتي على ذلك مع النية چونك تشيل بكت بچند تشيل بكت وان يدوا يا نوشي ويومئ المريض المصلي جالسا في الركوع والسجود برأسه إيماء ويجعل السجود أخفض من الركوع طب يا من كبعسكر أو يرنشتي بنمونا نفيجت جدا نشد بشتر الركوع والسجود الخوا أم دي بجنا بكسي هني بوس بركوع بسرخة دي بشكل خار جدا أو ركوع bu sözde de bir şekilde Peter خواهد کردم یعنی خواهد کردن و اشاره دانب سری برکوعه به نظم لکیم تر بیدن شیا سجده که بو نمونه بس شد آهنده سری خواه نظم کرد وقتش در رکوعه همینا نظم کرد بیچه نظم کرد آه رکوع پاش بو سجده هندش شد نظم کرد ابد بینه سجود فإذا عجز عن الإيماء برأسه أو ما بعينه ایک هی سری رصافت کریه باللفافة وجهه خانش السرقة إيجار لبنتن بتشوفت خد إشارة كذا تشوفت خا لدن تسرق أبى ركوع لراجع أبى لدن تسرق أبى سجود يعني سبحان الله صحكي نويش چند دايرنجا هندي تعقل سر تهبت نوع تهيلا حال چند طنقا بي چند يب نساخ بيتن يبتشارة بيتن عنصر نینه پیرید بچه ها کسی که بروی هم بصانهی به عذر پیریدن با صلاة المسافر وتشتمل على أولا قصر الصلاة الرباعية وفيه مسائل أفد بحثي خضان عزة كي كذا أوجي مسافرة نفيجوية شوية أوجي عندك أحكام خاصة تاي أبد شي تسافره يا أكيد كرت كرنا نفيجة 4 ركعتين وفي مسائل وشان بابتك في شان دهني دهي المسألة الأولى مسألة بابتك في قصر في حكم القصر باش حكمه تشيا حكمه تشيا وجي جار دج ما قلت اگر ما قلت حكم معناه تشيا اگر ما قلت حكم بالبيت سرزتك واجب سنة حرام مكروه حلال فتشيا لا خلاف بين أهل العلم في مشروعية قصر الصلاة الرباعية للمسافر قلت شو خلاف نفبلا خدان زانين دانينا قلت درست أو كستي بسفر نفجد 4 ركعات بخا كرت كذا ودليل ذلك القرآن والسنة والإجماع دليل سلبي شان القرآن
حديث پیغمبرین عليه الصلاة والسلام وإجماع وإكتنجية وزانة بسلمانية. أما القرآن فقوله تعالى أما دليلش قرآن يكون نفيش تشاركعاتي دي كردية أفا يخكوتنا خده وقت بشن وإذا ضربتم أجر هوا سفركر في الأرض عردي داينشونا جشتكي قلت بجا أب جشت هني نشرت إلا يا عردي يعني تلسري عرده بجا درست طياريشي بد جريدا آوهجي دا بد جريدا يا مهم تشوى سفر سر كوكب عردي فليس عليكم جناح أنجي تشكو سر هوانينا أن تقصروا وإن كرت بكن من الصلاة عندك ركعاتش نبيجي إن خفتم أجل إن ترسيان أن يفتنكم الذين كفروا وكاسد كافر وقفت نبا يعني أجل ترسل سرهاوي بخط وجه والقصر جائز في السفر في حال الخوف وغيره قلت كرنا نبيجي في آيات دا قلت كان يهين دي قلت كان إن خفتم أجل ترسل سرهاوي بتن بجان ویری هات بابت کلی بود بحث کرد گود درسته سفر دانه بجا خاکرد که چطور سرده بید چطور سرده نبیدنشی وتي فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن القصر وقد أمن الناس فشو رواية إمام عمر دا بسیار جهتا کرن جاره که إمام عمر ظلامه که بسیارش إمام عمر کرد گوده آیت بشتن إن خفت يعني أجر ترسل سلها بيتن هنگی نویجا کرد کن با وی گاوه ترس نما ده هر کرد کن بودی نفسی و بسیارت هم مجیش پیغمبری کری علیه الصلاة والسلام جواب پیغمبری ابا علیه الصلاة والسلام گوتی صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته اول صدقه که خودت گل هوا کری دستیری که خودت ده هوا صدقه خودت قبل کن ولأن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاءه داوموا عليه چونکی پیغمبرش علیه الصلاة والسلام و خلیفه توی راشد بر دوامی اثر بچنده کری بشتی تاز جی نماید هر وانا نوشت سفر داید کرد کره فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال إني صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر عبد الله يقول عمل بشن من هفالينية پیغمبری صلى الله عليه وسلم سفر دا فلم يزد على ركعتين وتجد ركعة بتر أوي نكرنا مقصد نفج ركعتي حتى قبضه الله حتى خد رحاوي كشي يعني بردان پیغمبری كرت تذكر كرت تذكرن نفجت إن ركعتي وتي صحبت أبا بكر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله بشمها ظلين أبو بكر جاي حتى مري منادق السفر دا يجد ركعة بتذكر نفجت ركعتي ثم ذكر عمر وعثمان رضي الله عنهم فاش بحسي إمام عمر وعثمان شكر كنت من أوجه دي حتى مرن يجدر كعدة بتناكرنا نبيش الشركاتي سفر هذا طبعا وروى أحمد عن ابن عمر مرفوعا إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته إمام أحمد رواية إيش عبد الله يقول عمري مرفوعا يعني عبد الله يقول عمري إيش پیغمبری بد گویستن پیغمبری صلی الله علیه وسلم گویی خدا حس کردن هین دستیری دیوار گیرن که چوا او حس نکردن هین به امری آویب کن اگر جاره که امری هوا بتشایی کرد بیتن کو نکن و هین بکن خدا حس نکرد که چوا بو حس نکرد واسه حس کرد وقتی جاره که دستیری ایدا بیت هوا دستیری آویب گیرن وأما الإجماع فالقصر من الأمور المعلومة من الدين بالضرورة فإجماع شوية قوتي عندك كرت كنا نفيجيا أشوان كاروبارا يا الديني دا قد معلومة أما الضرورة هم الزانة شكي واضحة وقد أجمعت الأمة عليه أنجي عليه الأمة وما ترسل قم بي إكدين بي وعلى هذا فالمحافظة على هذه السنة والأخذ بهذه الرخصة أولى وأفضل من تركها قلت مادام صايا وقت تشي سفره يا بخيرتر ويا باشتر أبايا كرد كي شينا كنت هر شارب كي بل كره بعض أهل العلم الإتمام في السفر بل حتى عندك أهل العلم بدما تم مكروه أجر السفر ده تنبيش شاركاتي كي
وذلك لشدة مداومة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه على هذه السنة. جبرك بيغمبري عليه الصلاة والسلام تندي بردوامي أكل سر أبي سنة هني وحوالي توجه رصا، وأن ذلك كان هديه المستمر الدائم، وأبا ربازوية بردوام بو همي قوام أفشنده هنذكر پیغمبر خدا صلى الله عليه وسلم. بله. قلت المسألة الثانية مسألة دوية في تحديد الصلاة التي يجوز فيها القصر. كيش نفيجن أويت كو درستا أم كورت كين؟ قلت الصلاة التي يجوز فيها القصر هي الصلاة الرباعية، أو نفيجن أويت شور ركعات، وهي صلاة الظهر نفيجا نيفرويا، والعصر ويا إيفاريا، والعشاء ويا عيشاء. ولا تقصر صلاة الصبح ولا المغرب إجماعا. أي دنجي همي صنايا نفجس بيدو مغرب نايتا كرتيرا لفعله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من بعده. شبال كريارة بيغنبري عليه الصلاة والسلام ويا صحابية بشتوي كسي أفشان دهنا كريا. وليق كواف نفجا مغرب عيشا كرتير بالكي دير كرتيرين، عفوا نفجا مغرب بس بيدو كرتير بالكي دير كرتير يتشارك عادي. ولقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرض الله الصلاة على لسان نبيكم في الحضر أربعا. بشن خود تعالوا سر أزمان پیغمبر هوا نوش فرض كرن وقتين مال بن شارك عطب وفي السفر ركعتين بس وقت كون سفر بن دور عطب كان. فدل على أن الرباعية هي المقصودة. أباجي دليل حديث أنجي أثار عبد الله كوري عباسي دليلك أن الرباعية هي المقصودة، مقصد به چاریه، چون که سحکی گود خود فرض کردن سر ازمان پیغمبر هوا این مال چارا بکن، مقصد به بس یه چار تحدید کردن اول سفر دو بکن. کیش کال سفر دو بکن؟ اوید هوا مال چارت کردن. والحمد لله رب العالمين.